السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ صلوا بينا على النبي. النهاردة احنا هنتكلم على الحمل في المنام، جاي من كلمة الحمل التقيل أو الهم أو المشاكل. قال تعالى: حملته أمه وهنا على وهن، يعني جاية من التعب، جاية من مشاكل. طيب بالنسبة للبنت العزباء، لو شافت نفسها ان هي حمل فده ضيقة وحمل هي شايلاه، بتمر بضيقة ومشاكل. طب لو شافت نفسها ان هي حامل وهي مخطوبة وماشية مع خطيبها، تبقى المشاكل دي والضيقة والحمل اللي هي شايلاه من خطيبها. طيب لو والدتها او اختها، تبقى المشاكل دي جاية من اختها او والدتها او من البيت نفسه. لو شافت نفسها ان هي حامل ماشية مع اختها او امها او قاعدة في البيت وهي شايفة الحمل ده، يبقى من اختها او من والدتها او من البيت. في مشاكل، في ضغوطات على نفسيتها، تعبانة، شايلة حمل هي مش قده. طيب بالنسبة للست المتزوجة، لو شافت نفسها حامل بس ما تكونش ان هي بتدور على حمل او ان هي حامل في الحقيقة، ده الوضع يختلف. انما هي مش حامل خالص ولا بتدور على حمل، بتبقى مشاكل بينها وبين زوجها، مشاكل في بيتها، حد من ولادها هيتعب وهتشيل همه وهتبقى شايلة الهم في التعب، هتبقى في مشكلة في الدراسة، شايلة هم الدراسة وشايلة هم الدنيا، فده بيبقى هم وحمل تقيل عليها هي شايلاه. بالنسبة للرجل، لو شاف نفسه ان هو حامل، فده طبعا لعن الله الرجال المشبهين بالنساء، فده بيبقى في ضيقة وضيقة مادية وهم شايله وكرب شايله، ويعني رؤية غير محمودة. فسواء الرؤية دي يا جماعة للرجل او للست، يا ريت نصحى ونصلي ركعتين وندعي ان ربنا يفرجها علينا ويفك ضيقتنا ويشيل عننا الهم ويشيل عننا الغم، وربنا يا رب يفك ضيقتنا وضيقتكم كلكم جميعا، ويرزقنا ويرزقكم من حيث لا نحتسب، والله اعلى واعلم. ما تنسوناش باللايك والشير، واللي عنده اي استفسار يخش على الفيديو من تحت في التعليقات او الكومنتات تحت، يكتب الرؤية بتاعته ويسيبها، وان شاء الله انا هكون معاكم وهرد عليكم. وعندكم كلمة الاشتراك بالاحمر، يا ريت يا حبايبي تتكوا عليها وتشتركوا، واللايك عشان يوصلكم كل فيديو جديد انا